اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء وسرف الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وغلبة الدين في هذا المكان المبارك وقهر الرجال. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اللهم إني أسألك موجبات رحمتك